عصيتك ربي فأمهلتني وتسترني رغم أني عنيد، لأنك ربي غفور ودود رحيم بكل الورى والعبيد. أتيتك يا خالقي باكيا ودمع الأسى كل حين يزيد، فقد قلت في الآية لا تقنطوا وإن تعف عني فذا يوم عيد. سأترك يا رب ذنبا مضى وأقبل نحو الرضا والنعيم. أحبك ربي وهذا رجائي بأنك تقبلني يا كريم، بأنك تقبلني يا كريم.